السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا تشوفوا هذا الفيديو تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيدة يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم السردين بجوج ديال الطرق كيجيو رائعين، كيجيو لذيذ بزاف. نتمنى ان شاء الله يا ربي تجربوا وتردوا عليا في التعاليق. بالنسبة للسردين الطبق الاول كنحيدوا له السلسول بحال هكا، وكنديروا له العطريه، تحميره، الخرقوم، زعفران، كمون وشوية الملحة، وكنسلقوا بطاطا وكنرفسوها وكنديروا لها العطريه ونديروا شوية الربيع. وكنديروها كرات بحال هكا، وكنديروا السردين بهذه الطريقة. كنديروا وحده في يدنا، وما بين السردين والسردين كنديروا بطاطا بهذا الشكل هكا، كيجي الصراحة بنين بزاف. ومن بعد ما كملنا غادي نفوتو نطيبو ان شاء الله. درنا شوية نتاع الفينو نديرو فيه السردين ديالنا بهذه الطريقة ونقليو. بالنسبة للطريقة الثانية نتاع السردين كنخليوه كيف ما هو، ما كنحيدو حتى شي حاجة، وكنقليوه كيجي مش بحال مشوي بحال هكا، كيجي صراحة لذيذ بزاف. وكنتمنى ان شاء الله تشجعونا ب les likes، partage، abonner، وشهيه طيبة في قناتي انا وامي للطبخ.